يسعد لي مساكم اصدقائي، ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. ورجعت لكم بفيديو جديد معاكم ام سيف. قبل ما نبلش الفيديو اصدقائي، انا عملت قناة جديدة للتحديات وكمان لحياتي اليومية، وراح انزل فيها غرفتي اللي هي هلا عم ساويها حاليا، غرفة بوبجي، غرفة gamers. رح تكون بتجنن، رح يكون وراء جدران 3D، وكمان رح يكون فيها اضاءه ورح يكون فيها شغلات كثير مميزة وكثير حلوة. كمان انا صورت شوي من غرفة البوبجي ونزلتها على قناتي الجديدة، وجيفارا تحداني تحدي كثير خطير. بتمنى من الكل، بتمنى من الكل يروح يشوف الفيديو وكمان يشترك بالقناة. بعرفكم كفو وما رح تخجلوني، رح تلاقوا رابط القناة تحت بصندوق الوصف، الكل يضغط ويحضر الفيديو. بعرفكم كفو جماعتي، خلونا نشوف الفيديو. يلا مطار، يلا يلا. انا نفسي فكوا عني وانزلوا على السطوح، انا رح اخذ الطيارة وانتوا سلقوها اول ما بينزلوا جنبي. يلا. يا مسكين، اخذت الطيارة قبلك، راحت عليك. لك خطفني خطفني، ما بعرف، بالطيارة واحد خطفني وراح. طب انزلي. هلا بحكي معه، الله يوفقك، رجعني عند اختي. طب اعملي معه تحالف. ما برد. لك شو هذا، نزل من الطيارة ونزلت معه، ضربني بوكس، رجع طلع بالطيارة ورجعت طلعت معه. هلا انا ما فهمت مين خاطف الثاني، انت خاطفتيه ولا هو خاطفك؟ رجعت الطيارة، نحن فوق بالمطار. يلا جيتك. رجالي اختي يا حكير. لا نانو. لا تفنش، لا تفنش، فنشني. اختي تاخدي بطاقتي عايشيني. طيب استني استني. يلا يلا جيتك اختي، جيتك، ما بتركك. يلا تعي. ماذا تفعل هنا أيها الأبلة؟ ايوه في عالم هون بعيشوا رفقاتهم كمان. في صاروخ حراري بفيد، رح اخده. جيفار منين جبت الطيارة؟ يعني من وين بدي اجيبها؟ رحت فتحت لعبة Clash of Clans جبتها واجيت. Oh no. يعني من اللعبة من هون، يعني شلون منين جبتها؟ لف جيفار لف، في bot. تمام تمام، استدعيتها لنانو. ايوه بطاقتها معي، شلون استدعيتها انت؟ ليش عادي بصير؟ عادي، المهم من ضمن الفريق، مين ما كان مستدعيها، بطاقة معي معك فينك تستدعيها انا وانت ما تفرق. ايوه. Wow انا رجعت. يا ريتك ما رجعتي. نانو تعي ليك، وين رايحة؟ ما عندي سلاح، بس لاروح على البيوت الم شوية سلاح واجي. بدك. انا ما فهمت، ما في حدا وما في حدا ضربني ونزلت متت فورا. شلون هيك؟ يلا يلا جايين. ايش هالجيفارا ما يفلوت بالخريطة الا وشايله؟ ايوه انت متت لما كنت بتطير لانه خلصان بنزينة فوقعت. اتفق. هدي يلا روحي عند. استنى شوي، في عالم بال squad. وين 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 وين؟ واثق من حالك يعني بدك تفنش اختي؟ في واحد تاني على سطوح المدرسة. أنا رايحة استدعي جيفارا وأجي. واثق كثير من حالك عم تضربني بالسيارة. نانو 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 زاوية المدرسة. نانو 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 كفو. استني استني لا تطيري، معي اصلاح الطيارة، خلينا نصلحها. اهدي يلا. ضلوا بس اثنين، انا ما معي سلاح، رح انزل هون بوشنكي، انتوا دوروا عليهم. طيب يلا خلص ونجي بناخذك. وليه؟ بدي يضربونا صاروخ حراري. كفو جيفارا. تعال تعال على الطيارة ناخذ سيلفي بالجو قبل ما يخلص الوقت. ان شاء الله يكون عجبكم ال game اصدقائي، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. انتو شو بتحبوا ننشر لكم؟ جيمات عادية كلاسيكية او جيمات بالطيران؟ واي واحد عجبكم اكثر وانتو شو بتحبوا كمان؟ وشكرا كثير لكم على دعمكم لإلي بالشعبية، وانا كثير بفتخر فيكم وعن جد طلعتوا كفو. دخيل قلبكم كلياتكم، انا كثير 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 بحبكم. سلام.